دق حلالات بخمزي أتودي الله انتاش مؤنا مالتي تا مقلي زي بنوتيلا وين كاتشوكولاتي غيريو مالتي حاجة شحني زخانها الكنابزي كالوين بحق تعرفوا له مالتي حجي تن عن تويز قبرناين انتاشمو عقن بخوم الأكل قولي ودي أيو مالتي حجي كم زنسل بخلتي أزي شكر طحن كتقبرات خلاخن معر كيردفوت ولو بمعرون كتقبر تخليخا كم زخاء بشوكولات كتقبرات خليخا تمتقرشتا مالتي بزي بقوين دبل علو مالتي زيتي إزي أخد قبرا زي زيتي أهيت ودال كاني هايت ستيني مالتي زيت عفون كم زتريق أدلخن موزول لا إشمو فحجي زي زيت عفون حسابه أن خلطه إلى الخمسة زي أطرع أتقلوه كمالتي حجي بهم الأكل أما تقرشته كم زي أتمثل كبلك كندا سبلني إن شاء الله تتقيم كنت كتكونا تسفى قبر يغني لي إذا مقرع لاليو سابسكرايب قبرة بخونا نقدر دليكم تلوخ حتى تاني كم زغيري كقربلكن مالتي نقدم بلو يغني لنا نمكتتالكم مقرع لالشانيل زود حنكم يغني لي